اللام الشمسيه واللام القمريه. الدرس ده احنا شرحناه كتير وهو جميل قوي وما فيهوش حاجه، بس الجزئيه الخاصه عندي بالدرس ده النهارده بتكلم فيها عن فكره الاستخراج. اطفال كتير بقى عندها مشكله من استخراج اللام الشمسيه واللام القمريه من القطع. بلاقي مشكله عند اطفال كتير بيستخرجوا لي كلمات بتبتدي بحرف قمري او شمسي لكن ما فيهاش ال، ودي مشكله كبيره قوي، وطبعا هتخسرهم الدرجه في حاله وجود اي اختبار او امتحان. يعني مثلا عندي فئه من الاطفال لما اطلب منهم يطلعوا لي لام شمسيه من قطعه زي دي، الاقي البنت جايبه لي وليكن مثلا كلمه قوي او قوي وتقول لي دي لام قمريه. ليه يا ميس؟ ما حرف القاف قمري. حضرتك القاعده الاساسيه لاستخراج الكلمات اللام الشمسيه واللام القمريه من اي قطعه ان الكلمه تبتدي بال، ده هي اسمها اللام القمريه او اللام الشمسيه، واحده بنطقها وواحده لا. يبقى انا لازم الكلمه تبتدي بال سواء بتتنطق او لا. ال بعد ما اشوف الكلمه اللي اولها ال ابتدي احدد نوعها قمري او شمسي. ازاي؟ يعني انا مثلا عندي هنا كلمه ايه؟ الاسد. ايه ده؟ دي اولها لام الف يا حبيبتي. ما هو ده ال واللام كنت دايما بقول لطفل ايه؟ شايله على رجلها حرف الالف اهي. هي كده شايله على رجلها حرف الالف. يبقى كلمه الاسد دي بتبتدي بال، وعندي هنا حرف الالف هو اول حرف بعد الال. هل حرف الالف ده من حروف اللام القمريه ولا اللام الشمسيه؟ ده حرف قمري، يبقى الكلمه دي كلها على بعضها بتبتدي بلام قمريه. الآن نطقت الال اهو. يبقى انا ما ينفعش ابتدي ادور على كلمات لام شمسيه او لام قمريه غير لما اعتمد على وجود الال في الكلمه. طيب هل انا دلوقتي لو جيت ادور على الكلمه اللي موجوده في الكلمه في القطعه هبتدي اعتمد على الحروف؟ لا، احنا قلنا الال الاول. طب انا طلعت اللام القمريه اهو. عندي هنا ايه؟ الغابه. طب حرف الايه ده؟ الغين، يبقى قمري. انا طلعت قمري خلاص، انا عايزه اطلع شمسي. ياكل اللحم. بص كده اللحم، انا هنا نطقت اللام دي مش اللام دي. وطبعا حرف اللام ايه؟ حرف شمسي. يبقى الكلمه دي كلها على بعضها ايه؟ لام شمسيه، بتبتدي بلام شمسيه. يبقى خلي بالك، هنستخرج لام شمسيه او لام قمريه لازم حضرتك تشوفي لي الكلمات اللي بتبتدي بال، وفيما بعد كلمه ال اشوف الحرف لو كان قمري او كان شمسي حسب حفظي لمجموعه الحروف، وساعتها يبقى الموضوع سهل قوي.